I'm watching you. امبارح طالع وحافر برا، بس ما بعرف وين حافر، يعني الله يستره مني إذا حفر لي مطرح ما أنا زارعة، لأنه ساعتها أنا وياه مشاكل قوية، فما إلي قلب أطلع أتأكد، لأن ما بعرف شو رح أعمل فيه إذا بكون مخرب لي ال beds. Okay، so اليوم نحن الثالث على تحدي السعرات. ما بعرف شو في على المنيو، خلينا نقوم نشوف، شو رأيكم؟ بس لنتأكد انه كوبر رجع لجوا. يلا تفضل in. Okay، so وجبات اليوم الثالث 1000 سعرة، رح يكون اليوم شوربة. الوجبة الأولى 450 سعرة، رح تكون خضرة ودجاج. Okay، الشوربة بدنا 120 جرام دجاج، هيدي للشخص، فإذا عم ياكل حدا معكن الشوربة، الشوربة كتير طيبة، فإذا عم تعملوا للعيلة بس احرصوا إنه انتو حتاكلوا 120 جرام. جزر، كراس، و zucchini اللي هي كوسة، وحدا بتعملوا سلطة مع عصير الحامض. وإذا بتحبوا أنا حاطته ك option الفواكه، بس إذا حسيتوا إنه بعدكم جعانين أو حابين تتحلوا بشي صحي، موزة صغيرة. Okay، التزموا بالكميات جماعة. Okay، فلما بقول صغيرة يعني صغروا، إذا كبير ال banana عندكم قصوها بالنص. الوجبة الثانية 550 سعرة، رح تكون tuna salad، سلطة التونة منقوعة بالمي، بدنا 100 جرام، خيار، بندورة، كبيس، حامض، وملعقة صغيرة من زيت الزيتون، وحدة لوبيا خضرة steamed على البخار يعني، أو فيكن تسلقوها إذا بتحبوا مع مي بس. اللوبيا يعني فاصوليا ببعض الدول بيقولوا لها، نحن بلبنان بنقلها لوبيا. فاللوبيا الخضراء أنا عندي إياها مجلدة، بس كمان fresh ممكن يمشي الحال. So ليلي رح تنبسط كتير، كتير بتحب الشوربة. Okay، أنا هلا عندي شغل حخلصه، وبعدين أنا لابسة وجاهزة للجيم، بس ما رح أطلع غير لل11. رح أشرب دواية، وحأشرب، ححاول خلص لتر من المي قبل ما اخد اول وجبة. على مهل بشربه، ويمكن اعمل شاي اعشاب، هلا بنشوف اي نوع طالع على بالي، ما بعرف. كمان رح اشرب كباية من لبان الذكر، رح ارجع اخده وهيك. Okay، صارت الساعة 11، فطلع على الجيم. بعد ما خلصت شغلي، تركت، بس قلت إذا ما بوقف هلا، بيتأخر الوقت وما بقعد بروح على الجيم. فبس لأرجع، نساوي ال soup وبكمل شغلي أنا. شوفوا وين حافر كوبر، هون ولا هون ما كنت زارعة شي. هدول بدهم شيل. فخلينا نبلش بسلق الدجاج مشان الشوربة قبل ما اروح كمل شغل. هدول رح اسلقهم سلق. Okay هلا بقلب المي تبع الدجاج رح اضيف الخضار. ما في داعي نضيف لها زيت ابدا ولا نقلي ولا شيء، حتطلع كتير طيبة بدون اي اضافة زيت. وطبعا بهروا وزبطوا مثل ما انتم بتحبوا، اي بهارات بتحبوها كله مسموح. المهم تبتعدوا عن الماجي وهدول الشغلات. بمية الدجاج اللي سلقتوها سووا فيها ال soup، وحتلاقوا انه كتير رح يكون طيب ومنكه وما في داعي نضيف شي زيادة. رح اضيف فوقها انا مي مغلية هالمرة. الدجاج سلقتهم بمي باردة. حنحط نقطة من الخل، شوي صغيرة ما حنكتر، أنا ححط لها حامض بعدين. ضفت لها بودرة الثوم، هلا رح احط لها شوية من الفلفل الاسود، شوي من الحر للي بحب. كمان انا بحب احط لها كاري، ما حكتر، شي ملعقة صغيرة. Okay هذه مش عم تطلع منيح. حطيت ملح، وهلا شوي من البابريكا الحلوة. خلط. Okay هلا انا ما بحب ابدا اشتغل هالشغل بس مضطرين. حشيل الجلد، ما حنخلي ولا جلدة. Okay بدنا بس اللحم. سخنين كتير. رح استخدم الكفوف لانه كتير سخنين، ف رح نفصفصه. تمام. تذكروا نحنا نقلنا من الكيتو فما رح بدنا نقلب تفكيرنا، ما بدنا نركز على الدهون بقى. diet السعرات بدنا ننتبه من الدهون كتير. لأنه الدهون مليانة سعرات. فكل نظام له قوانينه بدنا نحترمها إذا بدنا ننجح فيه للنظام. أنا كتير كتير أخذ معي وقت لما تركت الكيتو، اتعلم اني كان بالتدريج بالنسبة إلي، لأنه أنا أول ما تركت الكيتو واضطريت اترك الكيتو لأنه كنت تعبانة، بس من بعد ما بلشت هيك حس حالي انه في ارجع لل diet، عملت diet ال Carb Cycle. ف انا السعرات ما بلشت فعلا فيها غير كان الي كنت نازلة شي 30 كيلو على ال Carb Cycle، والسعرات كمان، يعني اللي سويت الاثنين مع بعض. ما بعرف شو هي. وهدول الدجاجات اللي سلقتهم، وهلا رح ضيفهم فوق الشوربة. هون تغلي، حنضيف فوقها الدجاجات. ورح اغطيها. الحامض رح ضيفه اخر شي. هلا رح اغطيها واتركهم يستووا مزبوط للخضار. هدول رح اعطيهم للكلب بعدين. هلا على المنيو صحن سلطة. رح نحط 3 خيار، وعندي بندورة، رح تصير الساعة 1:30. Okay، هيدي الشوربة صارت الساعة 3:30. ما بعرف كيف بدي اخلي 6 ساعات بين اول وجبة وثاني وجبة، وبس لهلا صح لي اكل. على الانستغرام بتحدي الفراشات، اللي حطوا ال soup، لأن انا ماشي انا وياهم يوم نفس اليوم نفس الوجبات، فكلهم طحنون تقريبا، كلهم عم بتفرج على الصور لقيتهم كلهم مطحونين. انا ما بحب اطحن كتير الشوربة، خصوصا شوربة الخضرة، بحب انه شقفة شقفة مشان استطعم فيها. بس خلينا ندوقها سوا. سخنين كتير بعدهم، مع انه الهم شي ساعتين خاصين. طيبة. بدك تطلع لبرا؟ هاي كوسة. Yum. بالشتاء ما في شي أطيب من ال soup. هاي قطعة دجاج. Mom, before you start filming. I am filming already. So نوا رجع من المدرسة اللي بعد ما رجعت عجيبة رفيقتي. هو ما بحب الشوربة، ليلي بتحب الشوربة، بس نوا بعد لهلا عم بيعذب. في امل يعني يتغير بعدين. فحطيت له سمك سامن ورز فاضل عندي امبارح من العزومة، فقلت ما رح كبهم، ياكلوهم اليوم. طيبين طيبين. هلا بس تخلص تعمل كوبر، okay؟ وشادو، شادو اليوم، شادو بس لحتى الجو يصير. Hi ليلي. Hi. Soup، يلا، your favorite. غيري ثيابك. Okay، شادو بصير بياكلنا اذا ما بنطعميه كذا مرة باليوم بوقت البرد، لانه هو معود بالصيف بيصطاد بيصطاد. شوفوا شو بيصطاد كتير، صياد كتير ماهر على فكرة. وبياكلهم، مش انه بيصطادوا وبيلعب فيهم، لان كان عندي بسينات من قبل كانوا يصطادوا يلعبوا فيهم وخلص يزتوهم بعدين. هو لا، بياكلهم وبجيب لك اياهم قدامك، بحطهم وبياكلهم قدامك. نشوفوا انا شو شاطر. ف ما لازم نحكي هيك شغلات نحن عم ناكل، بس لانه قاعد عم يطلع فينا هيك انه امتى حتحطوا لي اكل. He's so funny. Do you have a good day at school? Hmm? No? Did you practice your play? No. No? Something not seen. Okay حلوين، خلينا نتذكر الوجبة الثانية. الوجبة الثانية 550 كالوري، تونة salad، تونة بالمي 100 جرام، cucumber، tomato، pickles، lemon، teaspoon olive oil، وحدة فاصوليا. Okay، فما فيها خس هي، فخلينا نروح ونحضرها. Okay حلوين، اول شي حبلش فيه هو اللوبيا الخضراء، او الفاصوليا الخضراء. عم بسلقها وحطيت رشة ملح، ما اتركها تستوي. Okay، so عندي bowl، عندي هيدي التونة بالمي، منقوعة بالمي، صفيتها وراح احطها بال هاي. Okay، انا فاضل عندي هدول السلطة، فبدل ما اقطع هيدا لان هدول ببطلوا بيتاكلوا بكرة، فرح احط ملعقة منهم مع التونة لان هي بس الخس اللي زيادة. تمام، المفروض نحط pickles كمان بقلبها، فرح اطلع اثنين هن صغار هدول mini pickles، و رح اقطعهم واضيفهم فوقها. Okay، هدول اثنين ضيفهم فوقها، بيعطوها حموضة حلوة. ونخلط. وهيدا تونة صارت جاهزة. Okay، خلينا ندوق. هلا الساعة 6:30. Okay، منا ألذ شي بالحياة، بس it's okay. يمكن لأني ماني جوعانة، يعني أكلت من تقريبا 3 ساعات exactly، فمشان هيك ماني جوعانة. فهلا رح ننطر اللوبيا لحتى تنسلق منيح. هحط لها رشة زيت زيتون صغيرة كتير، يعني ربع ملعقة صغيرة، وملح، وفيك تحطوا أي بهارات بتحبوها. و هيدي وجبة تانية لليوم. هذه أطيب خضرة عندي، حطيت لها زيت زيتون ورشة ملح بس. ماني جعانة كتير. اليوم الحق علي أنا لأن أخرت الوجبة، بس ما كان عندي وقت أبدا. okay، هذه وجبات اليوم. حأعمل شاي أعشاب، فرجيكم الشاي اللي بحبه. فصايرة هلا من فترة للتانية بغير أنا شو بحب، بس هذا كتير طيب، immune support، بقلبه black currant، raspberry، ونكانسيا، و elderberry، كتير طيب. فرح أعمل كوب رح اشربه، هذا رح يكون كل شي لليوم. okay، فشكرا لمتابعتكم، اشوفكم بكره ب vlog جديد. bye bye.